السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نكملوا على لي زوتر بارتي اللي ديجا بديناهم، اللي كنا شفنا يعني شنو هما لي زيتر فيفون اللي كاينين، شنو ملي كتجي لينيرجي اي تو. دونك كاع هادشي غادي نتلقاو في الفيديوهات اللي ديجا فاتوا قبل. الوغ في هاد لا بارتي هادي غادي نشوفوا le devenir plutôt ديال l'acide pyruvique. حيت كيف ما قلنا في لا دوزيام بارتي شفنا بلي لو غلوكوز كي يدخل لا سيلول و il subit ce qu'on appelle la glycolyse و تيعطينا l'acide pyruvique. Donc هذيك لا برودكسيون ديال لي دو اسيد pyruvique غادي نشوفوا le devenir ديالهم. Donc l'acide pyruvique كيقدر يتحول لنا في دو ميليو ديفيرون. عندنا سوا ان ميليو aérobique, soit un milieu anaérobique. دونك اشنو الفرق عندنا ما بين هاد لي دو ميليو؟ هاد لو ميليو هذا c'est un milieu qui contient l'oxygène. donc فيه l'oxygène. وهاد لو ميليو هذا لو ميليو anaérobique c'est un milieu اللي عندنا فيه l'absence d'oxygène. donc حنا اليوم غادي نشوفوا غير هاد لو ميليو aérobique. قلنا c'est un milieu qui contient l'oxygène. مفهوم؟ donc هاد l'acide pyruvique في un milieu aérobique تيدخل لينا في واحد l'organite. اشنو سميتو لا ميتوكوندري. دونك هاد لا ميتوكوندري هي كيما كنقولوا واحد لا ماشين ولا واحد لورغانيت، يعني اورغانيت صغيور اللي عندنا موجود في الخليه. كيفاش تقريبا تيكون الشكل ديالو؟ دونك غادي نحاول نرسمو لكم. دونك تتكون عندنا واحد لا ممبران اللي هي اكسترن. دونك ممبران externe او كيكون عندنا واحد لا ممبران اللي هي interne. دونك ستكون هكا. دونك هذه سي لا ممبران interne. alors غنحاول نبدل لهم لي كولور باش يبانوا لكم. دونك هذه سي لي اون روج سي لا ممبران externe وهذه لي اون اورانج سي لا ممبران interne. d'accord. alors عندنا هاد l'espace اللي كاين ما بين لا ممبران interne و لا ممبران externe كنسميوه espace intermembranaire. espace intermembranaire هو هاد l'espace اللي كاين ما بين لا ممبران externe و لا ممبران interne. دونك كيتسمى espace inter يعني ما بين لي ممبران externe et la membrane interne. وعندنا هادشي للوسط كيتسمى la matrice.
دونك حتى هو نديروها une autre couleur comme ça تكونوا عارفين لا ميتوكوندري au moins الشكل ديالها كيفاش داير. alors هاد لاسيد بوريفيك ملي كيوصل لينا لا ميتوكوندري شنو تيطرى ليه؟ فهو ببساطه يدخل la matrice. D'accord? Donc, une fois l'acide pyruvique qui est dans la mitochondrie, فهو كيمشي directement la matrice. ما تيمشي لا membrane interne لا externe لا شي حاجه كيمشي لنا la matrice. Donc une fois il entre dans la matrice, il se transforme, donc l'acide pyruvique, il se transforme en acétyl-CoA. Donc acétyl-CoA. Cette CoA c'est coenzyme. Donc une fois qu'il me goûte l'acide pyruvique, tu trouves dans la matrice, تتحول لاسيتيل كونزيم ا. دونك هاد لا ترانسفورماسيون كيفاش حتى طرات؟ دونك ديجا حنا عارفين بلي لاسيد بوريفيك لا فورمول شيميك ديالو اللي خاصكم تكونوا عاقلين عليها هي CH3 COH. داكوغ؟ دونك فاش كيبغي يتحول لينا لاسيتيل كوا كوانزيم ا باردون. دونك اشنو تيجي عندنا هاد الكوانزيم كيدخل كوانزيم، وهاد الكوانزيم كيكون لاصق فيه واحد الموليكول ديال الهيدروجين. داكوغ؟ وكيتليبيرا لو CO2. دونك لا ليبيراسيون ديال لو CO2. هاد CO2 هذا تيخرج وتيلصق لينا كوانزيم وموليكول ديال l'hydrogène. Ou en même temps كتكون عندنا la formation ديال une molécule ديال NADH H+. donc هاد NADH بعدا قبل اللي خاصكم تعرفوا هو لاسيتيل كوانزيم A. la formule chimique ديالو كيفاش دايره سي CH3 COA. داكوغ؟ دونك هنا غادي نعاود باش تفهموا مزيان. قلنا لاسيد بوريفيك une fois تيدخل لا ميتوكوندري تيمشي ديريكتومون لا ماتريس. لاسيد بوريفيك لا فورمول شيميك ديالو خاصكم تكونوا عاقلين عليها هي CH3COCOH. دونك تيجي هاد الكونزيم A مع موليكول ديال الهيدروجين تيدخل، كتكون عندنا لا ليبراسيون ديال CO2 ديال هاد CO2 هذا. داكوغ؟ دونك اون فوا لا ليبراسيون ديال CO2 هاد H كتزادنا هنايا بوغ لا ليبراسيون ديال NADH، وكتزاد اوتر H اللي بقات هنايا باش كتكون عندنا H+. دونك هنا من لاسيد بوريفيك لاسيتيل كوانزيم A تيدخل كوانزيم A او موليكول ديتروجين، كتكون ليبراسيون ديال CO2 او فورماسيون ديال اون موليكول ديال NADH H+. دونك هذا سي لاسيتيل كوا. كيفاش وصلنا من لاسيد بوريفيك لاسيتيل كوا؟ من بعد اللي كيكون عندنا هو هاد لاسيتيل كوا il va subir plusieurs réactions cycliques. دونك ملي كنقولوا cyclique يعني هكا، يعني فهمتوا sous forme d'un cycle. دونك هاد لاسيتيل كوا il va subir plusieurs réactions cycliques. D'accord? Donc il va subir plusieurs réactions cycliques. وهاد les réactions cycliques هما اللي تنسميوهم حنا cycle de Krebs. Donc c'est le cycle de Krebs. D'accord? Alors
هذا قبل ما تيوصل لينا لو سيكل دو كريبس شنو تيطرى ليه هو هاد لاسيتيل باردون هاد لو كونزيم تيمشي تيقلب على كيديتاشا من هاد لاسيتيل وتيمشي تيقلب على اوتر اسيد بيريفيك اللي غادي يلصق فيه داكوغ دونك تيديتاشا منه تيتحيد وتيمشي يقلب على اسيد بيريفيك واحد اخر كاين دونك هنا شحال اللي خاصنا نبقاو عاقلين في لو سيكل دو كريبس هو شحال لو نومبر ديال لي موليكول د كربون دونك هنا ملي هذا il va se détacher d'accord il va se détacher باش يرجع يقلب على un autre acide pyruvique donc كيبقاو عندنا deux molécules ديال الكربون alors دابا غنوريكم لا ميثود باش تبقاو عاقلين على لو سيكل دو كريبس دونك كيبقاو عندنا deux molécules de carbone هاد لي deux molécules de carbone غادي نجيو ليهم واحد 4 molécules de carbone دونك غادي نلصقوا فيهم هاد لي 4 molécules de carbone اللي خاصكم هما تبقاو عاقلين عليهم سميتو l'acide oxaloacétique acide oxaloacétique هادشي اللي تنكتب لكم هو اللي تحفظوه دونك هاد سي 4 غادي نجيو عند هاد سي 2 سي لاسيتيل سي با لاسيتيل كوا علاش حيت قلنا كونزيم ا مشى كيقلب على ان اوتر اسيد بيريفيك دونك لاسيتيل بوحدو كيجي عنده هاد لاسيد اوكزالو اسيتيك وتيلصق فيه دونك ملي تيلصق فيه دونك عندنا 4 موليكول د كربون و 2 موليكول د كربون تيعطيونا 6 موليكول دو كربون الوغ هذا خاصكم حتى هو تعقلوا عليه سميتو لاسيد سيتريك دونك اسيد citrique. Donc, هادو هما لي à retenir. هاد لو سيكل دو كريبس ميمكنش تبقاو تحفظوا لو تو. alors قلنا نعاودو عاود عندنا هاد لاسيتيل جا لصقوا فيه 4 موليكول د كربون وهاد 4 موليكول د كربون سميتهم اسيد باردون اوكزالو اسيتيك غيعطيونا لاسيد سيتريك هاد لاسيد سيتريك شنو غيطرى ليه il va se libérer من واحد لا موليكول ديالاش ديال الكربون دونك غادي يعطينا CO2 داكوغ و en même temps غتكون عندنا لا فورماسيون ديال واحد لا موليكول انرجيتيك اللي هي NADH دونك ملي ديتاشا من اون موليكول ديال الكربون دونك ولا عندنا C5 داكوغ هاد C5 تا هو il va se détacher من une molécule ديالاش ديال الكربون دونك غتولي عندنا C4 دونك il va se détacher من une molécule ديال الكربون une fois عندنا une libération ديال le CO2 كتكون عندنا une formation ديالاش ديال une molécule énergétique دونك عندنا ها هي الاولى وها هي الثانيه هاد C4 غادي يبقى يتعاود C4 هادي ياك غتعاود لينا عاوتاني اوتر C4 ياك اللي غدير لنا لا ليبراسيون ديالاش ديال لا تي بي وهاد لا تي بي راه كتجيب ال دي بي بلس بي داكوغ وهاد C4 عاود غادي تعاود تعطينا C4 وحده اخرى هاد C4 هي غتكون لا ليبراسيون دون اوتر موليكول FADH2 وغادي تعاود تعطينا هاد C4 اللي هو لاسيد اوكزالو اسيتيك اللي غادي يعطينا اون ليبراسيون ديالاش ديال NADH+. دونك عندنا ATP FADH وهنا الوغ هادي كتجي بالF AD+. Alors نعاود لكم لو سيكل دو كريبس. Alors لو سيكل دو كريبس قلنا كيكون عندنا C2 داكوغ اللي هو لاسيتيل تجي تلصق فيه واحد لاسيد اوكزالو اسيتيك اللي هو C4 كيجي دونك هاد لاسيد اوكزالو اسيتيك تيكون موجود تيجي تيقلب ديريكتومون على لاسيتيل تلصق فيه C4 plus C2 كيعطينا C6 c'est l'acide citrique هاد l'acide citrique il va se détacher d'une molécule ديال CO2
dans une libération ديال واحد molécule énergétique اللي هي NADH+, يعني غيولي عندنا C5 حيت مشى كربون دونك ولات C5. هاد C5 حتى هي غادي تعاود تليبيري واحد لو CO2 دونك غتولي عندنا C4 une fois la libération de CO2 donc libération d'une molécule énergétique اللي هي NADH+. هاد C4 اللي خصكم تبقاو عاقلين هو خصكم تعاودوها 1 2 3 4 داكوغ دونك هي C4 غنديروها 4 فوا. alors C4 كتكون عندنا الاولى libération d'ATP الثانيه لي ليبراسيون ديال FADH2 والثالثه NADH وهذاك لاسيد اوكزالو اسيتيك اللي كيوصل ليه في الاخر تيعاود يمشي يقلب على ان اوتر اسيتيل. دونك لوبجيكتيف برينسيبال ديال هاد لو سيكل دو كريبس شنو هو لا فورماسيون ديال l'ATP NADH+ ou FADH2 donc ce sont des molécules énergétiques. ولكن اللي خاصنا نعرفو هو هاد ال NADH وهاد ال FADH2 ما تقدرش تخدم بهم لا سيلول كطاقه، كتقدر تخدم كو بلا تي بي دونك ما كتقدرش تخدم بهم كطاقه. اذا داكشي علاش نورمالمون لا ميتوكوندري il va transformer le NADH+ ou le FADH2 qu'on les appelle les transporteurs d'électrons en ATP. Alors, en conclusion, اللي خصنا نعرفو هو dans le cycle de Krebs كتكون عندنا 3 NADH+, كتكون عندنا واحد ATP وواحد FADH2. alors هادي سي لا سول فورم اللي تتعرف هادي سي لا سول فورم اللي تتعرف لا سيلول اللي كتخدم بها اوطون كانرجي. باغ كونطخ هادو وهادو donc la mitochondrie il va les transformer en ATP ou كنسميوهم les transporteurs d'électrons. Voilà. Alors j'espère تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي هادي وان شاء الله في لا بارتي الجايه غادي نشوفوا كيفاش لا ميتوكوندري يترانسفورم هاد لي ترانسبورتور en ATP. Merci.